عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى ربي تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم غادي نوجدوا الشعيبيات السوريين اللي كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق وبمكونات بسيطين، ما كنحتاجوش فيهم بزاف ديال الحاجات. نبداو على بركه الله. نقول لكم شنو غادي نحتاجو في المقادير. غنحتاج 500 غرام ديال الدقيق، بطبيعه الحال على حسب الخليط. ما غاديش نقدر نديرها كامله، نقدر ما نديرش 500 غرام كامله. غنحتاج معلقه صغيره ديال الملحه، ساشيت لافاني، واحد الخماره حمراء، كيس ديال الزيت بطبيعه الحال لابار بالكاس العنبه، كاس ديال الحليب بارد، واحد اليوغورت اللي كيكون مسوس طبيعي، معلقه ديال الخل، واحد البيضه. هادشي اللي كنحتاجو في العجين. نبداو على بركه الله. غادي نجيب فاش غادي نعجن، غادي نضيف الزيت، غنضيف الحليب، نضيف هذيك الغلبه ديال اليوغورت، كما قلت لكم مسوس، غادي نضيف معلقه ديال الخل، انا درت معلقه صغيره، غنضيف بيضه، غنضيف رقبيصه الملح، لافاني، كيبقى لنا الدقيق والخميره هما الاخرين، وغادي نخلط هادشي مزيان. بسم الله، تينسجموا ليا مع بعضياتهم. صافي، غنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. بطبيعه الحال الدقيق راني مغربلاه وكنجمع، ما كتحتاج لا لدليك لا حتى شي حاجه. غنضيف الساشيه ديال الخميره، هذه كتوزن 800 غرام. غادي نضيفها هكا احسن بلا ما نقلب بالمعلقه. غير نتوما عندكم تضيفوا الخليط الدقيق بزاف للخليط باش ما يقصحش ليكم بزاف. صافي، كنجمع العجين بحال كما كنجمعوا العجينه وصافي. كتجي عجين رائعه الصراحه. صافي، انا جمعت العجين ديالي، ما درتش 500 غرام كلها ديال الدقيق. كتبقى مثلا كديروا 500 راه كتشيل لكم منها بحال الا كديروا فيها غير 450 غرام. ها العجين كيكون طري. دابا غادي ندوزو باش غادي نشكلوه كبيرات. المهم غادي نبدا نشكل كبيرات صغارين. بسم الله، كنجيبو شي بلاطو فاش كنحط. العجينه كتجي الصراحه رائعه. وغادي نبدا نحط في هذاك البلاطو اللي عندي. اللي درتها كبيره غادي نقص منها شويه. المهم كديرهم في هذا الحجم هذا.
هكا. انا كملت الكرات ديالي، رديتهم لهاد البلاطو باش يتغطاو ليا مزيان. بالنسبه لهاد الكاميرا كتخرج لكم كميه كثيره تبارك الله. دابا غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليهم يرتاحوا تقريبا هكاك ساعه المكانه ولا ساعه ونص. الا عندكم الوقت خليهم حتى اكثر، شحال ما ارتاحوا راه مزيان. ومن بعد عاد غادي نرجع باش غادي نبداو نشكلوا الشعيبيات. خليكم دابا خليهم يرتاحوا ونرجع لكم ان شاء الله. العجين ديالتي صافي راه ارتاحت، خليتها ساعه كما قلت لكم. الا عندكم الوقت تقدروا تخليوها حتى اكثر. بسم الله. شنو غنحتاجو؟ غنحتاجو النشا وغنحتاجو مدلاك وغنبداو على بركه الله. سمحوا لي راه نسيت قبيله ما قلت لكمش، راكم كتفرشوا لهم النشا من التحت وكديروا لهم شي شويه من الفوق عاد كتخليهم يخمروا. بسم الله. غادي ندير النشا. بالنسبه لكميه النشا راه ماشي كميه محدوده، واحد الكميه النشا تكون كثيره وصافي. وغادي نبدا نطلق على بركه الله. بسم الله. كما كتشوفوا العجين كتكون كتساعدنا. بعد عليا هذا فوالا. وغادي نبدا نطلق العجين حتى تنخليه يكون رقيق عاد تنحبس. هانتوما كتشوفوا كنطلق الجوانب كاملين باش ما تبقاليش شي بلاصه غليظه وتكون عندي العجينه متساويه في السمك ديالها. صراحه كيجيو هاد الشعيبيات زوينين بزاف، لا في الشكل ولا في المذاق. انا راه غير كنقول الشعيبيات ولا كنسمع شي واحد قالها كنتفكر كبور، الشعيبيه وكبور. غنجيب فاش غنحط هادي. هانتوما دهنت هاد البلاطو بالنشا، شيت عليه ودرت فيه هذيك العجين وكنزيد ندير من فوق من العجين ديالي النشا. المهم كتكون كميه تكون مزيانه باش ما تلصقليش هي والاخرى اللي غندير فوق منها. صافي. دابا غنجيب كذلك وحده اخرى وبنفس الطريقه غادي نسرحها حتى هي. هانتوما كتشوفوا انا طلقت كذلك الثانيه، غادي نجيبها وغنديرها فوق هاد الاولى. بطبيعه الحال كتكونوا راشين الاولى بالدقيق. بسم الله. وتحطوها صافي. وكذلك كترشوا هذيك اللي درتو عاوتاني باش ملي كتجيو تحطوا الاخرى كتكون مرشوشه مزيان بالدقيق. صافي. انا غنستمر بهذه الطريقه، غادي نبقى نطلق وندير وحده فوق وحده حتى نكمل جميع الكميه اللي عندي ونرجع لكم ان شاء الله. المهم كملت كاع الكميه اللي عندي. هانتوما كتشوفوا درت وحده فوق وحده. كنقيو البلاصه فين كنا كنطلقوا العجين وكنجيبها ونطلقها.
شوفوا واش مقاده كامله. شوفوا راه كيكون المايزينا فيها بزاف بين الوحده والوحده. فوالا كنجيب الدلاك وكنبدا نطلق العجين ديالي كامل بحال هكا. غنطلقو شي شويه ونقطعوه على جوج. يعني داكو هاد الرخامه يكون فيها الماء راه كتبدا تلصق ليكم بحال هكا. المهم كتطلقوا مزيان. نحاول نطلقوا مقاد. دابا غادي نقطع العجين على جوج بسم الله بحال من هكا. وغادي نتني هذا غنحيدو. شوفوا راه كتجي زوينه بزاف. غادي نحطو في هذيك الصينيه اللي كنت حاطه فيها من قبل. ودابا غادي نجي باش نطلق هذا مزيان بسم الله. هانتوما كتشوفوا بعد ما طلقت العجين غادي نجي للطرف وغادي نبدا. شوفوا واش كيبان لكم. غادي نبدا نلوي هكا رقيق. نمشي معاه كامل هكا رقيق بهذه الطريقه. نجي لهنا كذلك. وكذلك راه غير في الاول اللي كيكون شي شويه صعيب. ودابا كنمشيو فحال هكا كما قلت لكم غير في الاول اللي كيكون قاصح في المصايبه. كتجيبوا مايزينا راه ما غاديش تلصق لينا مع مايزينا. كتجيبوا طبيسيل فيه شويه ديال الماء والبانسو وكدوزو على هاد الجنب الداخل ديال العجين هكا. وتنيو العجين ديالكم باش يلتصق ليكم بهاد الطريقه. غنحطو هنا وغادي نمسح هاد الماء هذا لحقاش غنجيب العجين الاخر نطلقو ونرجع لكم باش نقطعوا العجين. انا رجعت لكم كملت العجين الاخر ها هو. دابا غادي نجيبو موس وكنبداو نقطعو بحال هكا. المهم هانتوما كتشوفوا هاد السمك اللي انا قطعت عليه. بطبيعه الحال نتوما كتحكموا في السمك اللي باغيين. قبل ما ندوز نوريكم الطريقه انا قطعت هذاك الرولي الاول. كنحتاجو العماره. انا شنو كندير في العماره نسيت ماشي نسيت بطبيعه الحال كل وحده عارفه وماشي بالضروره غديري كما درت انا شنو درت كاوكاو واللوز طحنتهم قليتهم بعدا وطحنتهم الطحنه الاولى بوحديتهم والطحنه الثانيه زدت معاهم معلقه ديال السكر كلاصي. انا درت مثلا كاس ديال الكاوكاو وكاس ديال اللوز مع معلقه ديال السكر كلاصي. تقدروا تضعفوا المقادير وطحنتهم حتى ولاو لي هكا معلكين بحال هكا. وصافي هما اللي غادي نحشي بهم هاد الشعيبيات ديالي. دوزو على بركه الله. كتجيبوها الا تحلات لكم ملي تكونوا كتطلقوها بالدلاك ما تخافوش منها. ديروا غير شويه ديال الماء لهذاك الراس وهو كيتسد دغيا دغيا. كتجيبوا الدلاك كتحطوا هكا العجين وكتطلقوه ها اللي قلت لكم.
ديروا صبعكم في الماء وديروا تما، راه كيتسد لكم العجين. صافي كنطلقوا بحال هكا. انا ما بغيتهمش كبارين بزاف، وكنجيب هذيك الحشوه كنحطها في الوسط بحال هكا، وكنتني العجين على جوج وكنضغط عليه هكا من هاد الجناب هادو باش يتسد ليا مزيان. بطبيعه الحال غنديرو في صينيه الفران. الصينيه غندهنها غير بهذيك الزبده اللي غادي ندهنهم بها، حلاقاش ما غنديرش بابي كويسو، حلاقاش غادي نسقيهم في هذيك الصينيه اللي كنخرجوهم من الفران. انا غنجيب الصينيه فاش غنحطو ورجع لكم. هكا كدهنوا الصينيه ديالكم بالزبده. انا الجبال راه دغيا كتجمد معليش، وكتحطوا فيها الشعيبيات ديالكم بحال هكا وضغطوا من الجناب مزيان باش ما يوليوش يتحلوا لكم. انا غنعاود معكم وحده اخرى. كتجيبوا وكتطلقوا بحال هكا. صافي كتجيبوا العقده ديال اللوز كتحطوها في الوسط وكتنيو العجين. تقدروا ما ديروش فيهم حتى شي حاجه من الداخل وكيجيو بنانين واخا ما كديروا والو بحال هكا، وتحطوا في الصينيه اللي غادي تدخلوا للفران. المهم انا غنكمل هاد الكميه بهذا الشكل هذا ونرجع لكم نوريكم شكل اخر ان شاء الله. هذا هو النوع الاول، انا كملته هانتوما كتشوفوا عمرت الصينيه كامله. دابا ندوزي بسم الله نوريكم النوع الثاني. وتبارك الله راه كتعطينا واحد الكميه كثيره وبزاف، يعني كطيبوا بها بزاف. غادي نجيو بنفس الشكل غنطلق هكا دائريه، وغادي نبقى نديرها هكا شويه تكون اوفال. غنجيب العماره غنحطها و نطلع هكا وغادي ندير هذيك الملاقيه غنديرها لتحت في العجين. حاولوا تضغطوا مزيان كما قلت لكم، وغنديرها هكا طويله. عاود واحده اخرى بسم الله. نديرها اوفال. ضروري كديروها بحيله مدوره في الاول باش كتطلق لكم مزيان. عاد النوبه الثالثه فين كدوزو عليها غير هكا طويله، ديروا هذيك الحشوه كتضغطوا وبركوا هكا. وقلبوها وضغطوا عليها شي شويه باش تجلس لكم هكا في اللاطه بحال هكا. وكتجي فيها ديك اللويه زوينه، وتقدروا ديروهم على شكل رغيفات. هاد تجيبوا العجين وغديروهم دائريين، ما غاديش ترققوهم بزاف حيت العجينه كتكون غير ما غاديش نتنيوها. فوالا بحال هكا. وكتجيو كتبقاو تبركو غير على الوسط بحال هكا، وفي الجنب كتخليوه طالع شي شويه. نتمنى يا ربي يكون الشرح واضح ونكون وريتكم مزيان. صافي وتحطوهم في اللاطه. نعاود واحده اخرى. الا بانوا لكم كيتحلوا كما قلت لكم ديروا غير الماء وصافي. فوالا
ضغطوا شويه في الوسط وهما راهم كيتقادوا راسهم. هانتوما كتشوفوا هانتوما كيما قلت نتمنى يكون الشرح واضح. انا غنكمل كاع هذاك الشيء اللي عندي ونرجع لكم ان شاء الله. صافي كملت كاع الكميه اللي عندي. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كتخرج لنا واحد الكميه كثيره. انا ما حسبتش شحال، المهم حتى نطيبهم ونقول لكم شحال كتخرج لنا. هاد 3 ديال لاطات وهذه هي الرابعه. دابا شنو غادي نديرو؟ غنجيبو الزبده غادي ندوبوها، ومنين غتذوب ونخليوها شي شويه تغلي باش يمشي منها الماء اللي فيها، كنصفيوها هكا في شي زلافه وغادي ندهنوهم وندخلوهم للفران. وكل 10 ديال الدقائق كنجبدوهم ونعاودو ندهنوهم باش كتشرب لنا الزبده او كتجينا مقرمشه مزيان. نبدا على بركه الله. هكا كما قلت لكم من الاحسن تكون الزبده نوعيه تكون جيده باش يجيوكم زوينين. هذيك الطريقه اللي كنديروا كل 10 دقائق كنجبدوهم للفران وندهنوهم حتى تيطيبوا، راه غير على قبل باش ملي كنعاودو ندخلوهم كيتشرب لينا هذيك الزبده والنشا اللي فيهم كيتحيد وباش كيتقرمشوا لينا وكيجيو بنانين. بطبيعه الحال الا بغيتو ديروا غير نص ديال الكميه ديروها، ديروا المقادير ناقصين غير نص. وبالنسبه للحجم ديالهم نتوما كتحكموا فيه، بغيتوهم كبار كديروا هذاك الرولي كبير، بغيتوهم صغار كتقطعوه في النص كما درت انا العجين وكتطلقوا كل نص بوحديتو. صافي انا غادي ندخل الفران وكما قلت لكم كل 10 دقائق غنبقى نجبد وندهن بالزبده ونعاود نردهم حتى تيطيبوا ليا مزيان ونرجع لكم باش نشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالهم. السلام عليكم، انا رجعت لكم كملت الطياب ديال الشعيبيات ديالي والرغيفات. صافي غادي نحتاج العسل اللي كنخففو بالماء الزهر، وكنحتاج اللوز وكاوكاو اللي درت فيهم من الداخل وهذا غير هرمشتو. انا هنايا شركتهم في صينيه وحده ورديتهم حتى سخنوا ليا مزيان، والعسل بطبيعه الحال كيكون بارد. وغادي نبدا نسقي فيهم بهذه الطريقه باش يتشربوا ليا العسل. راهم خرجوا لي 58 وحده. هذيك العجين تبارك الله راه عطاتني الخير. صافي كتستمروا بهذه الطريقه حتى تتشربوهم كاملين، وكتخليهم واحد 3 دقائق هكاك حتى ل 5 دقائق حتى تيتشربوا. عاد كتهزوهم وتقدموهم في صحن التقديم. المهم انا غادي نكمل الكميه اللي عندي والاخرى راه خليتها في الفران باش ما تبردش ونرجع لكم ان شاء الله. المهم انا ساليت صافي كملتهم بالعسل، وهادو اللي دايرين درت لهم اللوز وكاوكاو. هانتوما كيفاش كتشوفوا كيجيو زوينين الصراحه. كما قلت لكم كيعطيو كميه كثيره. انا غنحل وحده معكم وتشوفوا كيفاش كتجي. هانتوما كتشوفوا كيجيو مقرمشين الصراحه وبنانين بزاف وكيتشربوا لنا داك العسل. الا ما كانش عندكم الوقت تخليهم يتشربوا العسل ردوهم للفران يكون سخون حيت تسقيوهم بالعسل وخليهم واحد شويه وراهم كيشربوا العسل دغيا دغيا. نتمنى يا ربي لا فيديو تعجبكم وما نكونش طولت عليكم. السلام عليكم، تلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله.